हफिज़हु अल्लाह व तवल्ला। इफ्तिताही कर देंगे, तर्जुमा जिससे करवाना करवा दीजिएगा, फिर दूसरा बुलाइए। بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد عليه وعلى آله أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، أيها الإخوة الفضلاء، طلبة العلم والعلماء، أيها الدعاة الأجلاء، معشر الحاضرين والمشاركين النبلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم الله وبياكم، ومتعكم بالصحة والعافية وأبقاكم، وأدام الفرحة والبهجة والسرور بلقياكم، ورضي عنكم وأرضاكم. أيها الإخوة الكرام، لقد جئتكم من المملكة العربية السعودية، بلاد الحرمين الشريفين، مهبط الوحي وقبلة المسلمين ومهوى أفئدتهم. جئتكم من مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم ومسكنه ومهاجره، من المدينة المنورة، من طيبة الطيبة. جئتكم زائراً ومشاركاً في هذه الأنشطة الدينية والعلمية والدعوية والتربوية. أحمل إليكم أزكى مشاعر الأخوة والألفة والود والحب والوفاء والعهد. لطالما استحثني إليكم الحب والإيمان، وإن نأت الأوطان وتباعدت البلدان، جعلنا الله وإياكم من المتحابين فيه، الذين يظلهم في عرشه يوم لا ظل إلا ظله. أيها الإخوة، يشرفني اليوم أن أحضر هذا الملتقى المبارك، والتي تقيمه جمعية أهل الحديث، وهي أعظم وأقدم وأكبر الجمعيات الإسلامية في شبه القارة الهندية، كما أنها من أهم المؤسسات الإسلامية الدعوية في العالم، والتي قامت على منهج أهل السنة والدعوة إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، وفهمهما على ضوء الحديث الشريف والسنة النبوية وعلومها. فتحية خاصة لعلماء هذه الجمعية المباركة وطلبة العلم فيها، ولروادها وزوارها. أيها الأحبة، العالم الإسلامي اليوم بحاجة ماسة إلى جهودكم المباركة، بحاجة ماسة إلى الإرشاد والتوعية الدينية بهذه الأمانة الدينية والرسالة الدعوية. روى البخاري في صحيحه عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلغوا عني
ولو آية. وجاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: يحملها عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلغوا عني ولو آية. وجاء عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال: يحمل هذا العلم من كل خلف عدوله ينفون عنه تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين، من حملات شرسة على أيدي الغلاة والمبطلين والجهال. إنها معاول ثلاث، كل واحد منها يمثل خطرا على السنة، فنسأل الله أن يبارك فيكم وفي جهودكم سنة، فنسأل الله أن يبارك فيكم وفي جهودكم وأن ينصر بكم دينه الملل. جعله الله والحياء والشيم والكرامة والقيم، وجعله منبع الوفاء والوعد والأمانة والعهد والصدق والإخلاص والعدل والخير والإحسان والفضل. قال تعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين. معشر الإخوة، لقد اعتنى الإسلام بكرامة الإنسان، حيث بين شرف وشرع من أجله الشرائع والأحكام. قال تعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال تعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. وفي سياق شرف الإنسان وكرامته ورفعة مقامه ومكانته، بين الله جل وعلا أن الله صوره في أحسن تقويم وركبه في أحسن مثال وتصميم. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. وقال سبحانه: يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. وفي سياق شرف الإنسان وكرامته ورفعة مقامه ومكانته، بين الله جل وعلا أنه سبحانه خصه وفضله فاستخلفه في الأرض. قال تعالى:
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني والأرض. وفي سياق شرف الإنسان وكرامته ورفعة مقامه ومكانته بين الله أنه خصه بالتكليف والخطاب من بين سائر المخلوقات، فبعث إليه الأنبياء والرسل وأنزل الكتب. قال تعالى: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط. وفي سياق شرف الإنسان وكرامته ورفعة مقامه ومكانته بين أن الله سخر له الكون بأمره وما في الأرض بأسره. قال جل وعلا: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر وسخر لكم الشمس والقمر النهار. وفي سياق بين أن الله منحه العقل فحباه والعلم فهداه وكرمه وفضله على كثير ممن خلق. قال تعالى: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات قيمته ومكانته، وهذا مقامه ووزنه تقدير وإكبار. أيها الإخوة، لقد أكد الإسلام على أصالة الكرامة الإنسانية ورسخ في الإنسان إحساسه بكرامته وقوى تمسكه ليعمرها وليقيم الموازين بالقسط وليعبد الله وحده لا يشرك به شيئا. عباد الله، لقد ظهر اعتناء الإسلام بسعادة الإنسان وحفظ وصيانة كرامته ورعاية مصالحه وحماية حقوقه في مقاصده التشريعية الكبرى، وفي حفظ ورعاية الضروريات الخمس التي هي أسس الكرامة الإنسانية ومبادئ القيم البشرية، فجعل الله تعالى الأحكام الشرعية تدور عليها، وهي حفظ النفس وحفظ العقل وحفظ الدين وحفظ العرض وحفظ المال. فمبادئ الإسلام وتعاليمه وقيمه وأحكامه
كلها قائمة على احترام الكرامة الإنسانية وصونها وحفظها، وعلى تعميق الشعور الإنساني بهذه الكرامة، وعلى غاية سعادة الإنسان وصلاحه، وجلب المنفعة له ودرء المفسدة عنه. وهذه المقاصد الشريفة هي منتهى التكريم للإنسان بكل الدلالات الأخلاقية، وبهذا ومنها حماية حقوقه، فقد حث وأكد على أداء الحقوق والواجبات، وشرع الأحكام الكثيرة في هذا الموضوع، ورتب على أدائها الثواب العظيم، كما رتب على تضييعها العقاب الأليم. قال تعالى: فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وقال سبحانه: وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. فالإسلام أهم باعث للكرامة الإنسانية وحافظ لها بما جاء به من مبادئ سامية تصون للإنسان حرمته وترعى مصالحه وتنزله مكانته وتكفل حقوقه. ولهذا فقد اهتم الإسلام بصيانة كرامة الإنسان ورعاية مصالحه وحفظ حقوقه قبل وجوده، ومنذ أن كان نطفة في صلب أبيه، فشرع النكاح وحرم السفاح، وحث على التحري في اختيار الزوجة الصالحة ذات الدين، وشرع الأحكام الكثيرة بين الزوجين. واهتم الإسلام بكرامة الإنسان منذ دخلت النطفة رحم الأم، فشرع الأحكام ورتب الحقوق والواجبات. ومنذ الولادة وفي عهد الطفولة حتى يشب المرء ويشيب، وحتى يموت ويدفن، وحتى بعد الدفن وهو رفات، فإن الإسلام يصون كرامة الإنسان ويحفظ حقوقه. فالكرامة الإنسانية تعد أصلاً من الأصول التي أرسل الله الرسل وأنزل الكتب للحفاظ عليها وإرساء دعائمها، وجعلها حقاً للأفراد والشعوب، ليست هبة أو منحة من أحد. وهي إحدى القيم الحضارية في الإسلام، وهي التي ترسخ في الإنسان عزة النفس واحترام وتقدير الآخرين، وبها يتحقق السلم والأمن والتعايش والازدهار في إطار النسيج الاجتماعي المتكامل. أيها الإخوة الحضور، إن من صور اعتناء الإسلام بحفظ وصيانة كرامة الإنسان أنه حرم الاعتداء الحسي والمعنوي عليها، بل ورتب عليه القصاص والجزاء والعقاب. ألا وإن من هتك كرامة الإنسان والاعتداء عليه التطاول في أعراض الناس وحرماتهم، والاعتداء على حقوقهم وظلمهم وهمزهم ولمزهم وإيذائهم والسخرية بهم بأي وسيلة كانت، وشتمهم وسوء الظن بهم والتكبر عليهم وكل إيذاء حسي أو معنوي. فاحترام الكرامة الإنسانية وحمايتها من الواجبات الشرعية، وما تعانيه الكرامة الإنسانية من امتهان واحتقار في بعض المجتمعات إنما هو ناتج عن البعد عن تعاليم الدين الإسلامي والجهل والتخلف، وهو من أهم أسباب الذل والفتن
وعدم الاستقرار، نسأل الله السلامة والعافية. أيها الناس، إن المملكة العربية السعودية بقيادة خادم الحرمين الشريفين وولي عهده الأمين، انطلاقاً من دينها ومكانتها في العالم الإسلامي، تبذل كل الجهود في سبيل تحقيق الأمن والسلام والاستقرار وحفظ كرامة الإنسان في شتى بقاع الأرض. فنسأل الله أن يبارك في الجهود وأن يسدد الخطى. اللهم أصلح أحوال المسلمين، اللهم أصلح أحوال المسلمين وأمنهم في أوطانهم، واجمع شملهم، ووحد كلمتهم على الحق، وألف بين قلوبهم، وأصلح ذات بينهم. اللهم وجنبهم الخلاف والفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. محترم حاضرین، شرکائے کانفرنس، ابھی آپ امام حمام دکتور عبداللہ عبدالرحمن البوعیجان، امام الحرم النبوی، پروفیسر جامعہ اسلامیہ مدینہ سے ان کا مؤثر خطاب سن رہے تھے، اور آپ کے اس خطاب کی تلخیص، خلاصہ پیش کرنے کی مجھے سعادت حاصل ہو رہی ہے۔ محترم امام حمام حفظہ اللہ کی تقریر کا پورا ترجمہ آپ بعد میں سماعت فرمائیں گے۔ وقت کی قلت اور نزاکت کے پیش نظر ہم اس تقریر کے بعض اقتباسات، بعض اہم باتیں آپ کے گوش گزار کرنے پر ہی اکتفا کریں گے۔ محترم سامعین، امام حمام حفظہ اللہ ڈاکٹر عبداللہ البوعیجان حفظہ اللہ نے آغاز خطاب میں آپ کو سلام عرض کیا، مبارکبادیاں دیں اور بڑی دعائیں بھی۔ آپ نے فرمایا کہ میں سعودی عرب سے مرکز وحی سے، قبلۃ المسلمین سے، مدینہ طیبہ سے آپ کے پاس آیا ہوں، آپ کے اس عظیم کانفرنس میں شرکت کے لیے آیا ہوں، اور بڑی محبت و عقیدت سے آیا ہوں، اور ہماری آپ حضرات سے محبت صرف اللہ کی خاطر ہے۔ اور اس موقع پر آپ نے یہ حدیث پیش کی، این المتحابون بجلالی الیوم اظلہم فی ظلی یوم لا ظل الا ظلی۔ آپ نے فرمایا کہ یہ عظیم کانفرنس جسے مرکزی جمعیت اہل حدیث منعقد کر رہی ہے، یہ جمعیت اہل حدیث اس ملک کی اہم اور قدیم دعوتی جمعیت ہے، جس کا عظیم مقصد کتاب و سنت کی توحید اور شرک و بدعت کا قلع قما کرنا ہے۔ اس موقع پر آپ نے اس ملک کے لیے، اس ملک کے امن و امان کی دعا فرمائی کہ اللہ تعالیٰ اس ملک میں امن و امان قائم رکھے اور اسے ہر قسم کے فتنہ اور فساد سے محفوظ رکھے۔
آپ نے فرمایا کہ محترم حاضرین، میرے بھائیوں، پوری دنیا آپ کی دعوت کی، آپ کی دعوت منہج اہل سنت کی محتاج ہیں۔ آپ اٹھیں اور دنیا کو دین کی دعوت دیں اور دنیا کے سامنے شرک و بدعت کی ہلاکتوں کو واضح کریں۔ یہ ایک عظیم امانت ہے جو اللہ تعالیٰ نے آپ کے کاندھے پر ڈالی ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا بلغوا عنی ولو آیا۔ پھر آپ نے اس حدیث کو پڑھتے ہوئے کہ یحمل هذا العلم من کل خلف عدول، آپ نے فرمایا کہ اس حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اشارہ فرما رہے ہیں کہ سنت کے خلاف کس کس انداز سے سازشیں کی جائیں گی۔ اللہ تعالیٰ، یہ اسلام آسمانی دین ہے اور اس کی شریعت کاملہ اور شاملہ ہے، جسے لے کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے۔ آپ نے موضوع کی وضاحت پر روشنی ڈالتے ہوئے آپ نے یہ فرمایا کہ یہ اسلام کا ابدی اور آفاقی پیغام ہے کہ اس نے سب سے پہلے دنیا کو یہ پیغام دیا کہ یہ انسان اپنی ذات اور فطرت میں محترم اور معزز پیدا کیا گیا ہے۔ انسان کی تکریم کی کئی دلیلیں آپ نے پیش کی، فرمایا کہ سب سے پہلا انسان آدم علیہ السلام ہیں، انہیں اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا اور اپنی روح ڈالی۔ پھر آپ نے انسان کی تکریم کو واضح کرتے ہوئے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو سب سے بہترین ماڈل میں پیدا کیا ہے، وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ۔ انسان کی تکریم یہ ہے کہ اللہ نے اس انسان کو زمین کا خلیفہ بنایا۔ انسان کی تکریم یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس انسان کے لیے زمین و آسمان کی ساری چیزوں کو اس کے تابع اور مسخر کر دیا۔ وَسَخَّرَ لَكُمُ الشَّمْسَ وَالْقَمَرَ دَائِبَيْنِ۔ اور اخیر میں حضرت امام محترم نے سعودی عرب اور وہاں کے ملک سلمان بن عبدالعزیز اور محمد بن سلمان حفظہ اللہ کا ذکر جمیل کرتے ہوئے فرمایا کہ یہ وہ حکومت ہے مملکت سعودی عرب جو پوری دنیا میں امن و سلامتی کے قیام کے لیے کوشاں ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کانفرنس کو ہر اعتبار سے کامیاب بنائیں، اور اپنی بڑی پر اثر دعاؤں پر امام صاحب نے اپنا خطاب ختم کیا۔ وآخر دعوانا الحمد للہ۔